احنا هنفضل ملطوعين كده كتير ولا ايه؟ ملطوعين ايه يا ماما، ما احنا لسه واصلين. يا سليم، بقول لك ايه، ما تظبط ابنك بقى كده، ولما زينة تيجي خليها تقعد جنبي. ايه؟ عايز تنسيني انا عشان تركبها هي، وعايزني اقعد مع الست الغريبة دي؟ خلاص خلاص خلاص، اوعى تنزل، خليها خفيف. انا لازم انزل. اهلا اهلا وسهلا. شرفتينا شرفتينا. ازيك يا مريم؟ اهلا وسهلا. ازيك يا طنط؟ اهلا يا حبيبي. ازيك؟ ازيك يا زينة؟ ازيك يا مرزوق؟ طب كنت دخلت شوية. والله مش سوري حبيبتي، رجلي بتوجعني قوي، مش قادرة انزل. سوري. لا تمام، الف بعد الشر عليك. تعالي تعالي اتفضلي. تعالي نورتونا يا جماعة والله. بسم الله. سلامتك يا مدام وفاء، مالك؟ تعبانة شوية. عادي، احنا كل ما بنكبر في السن بيبان علينا التعب بسرعة. لا يا حبيبتي، اتكلمي عن نفسك. هو انت عندك كام سنة؟ لا، ما هي اصلها مش بتتقاس كده، هي بتتقاس بحلاوة الروح. وانت الحقيقة روحك يعني ما شاء الله حلوة قوي. بقولك يا مرزوق، هو انت ما شفتش ماتش الاهلي الاخير؟ اه شفته، كان حلو قوي. زينة، انا جايباكي طبعا حبيبتي عند الجواهرجي بتاعي عشان تنقي اللي انت عايزاه، بس يعني اظن ان المفروض الحكايه تبقى يعني معقوله ولطيفه شويه. انت عارفه الناس دلوقتي بطلوا يجيبوا الشبكه الماز وذهب، اسعارهم بقت نار. اكيد. بص يا حبيبتي، دي هديته لعروسته، وفي الاخر ما هي هترجع بيته برضه. ما تقلقيش يا زينة، احنا هنجيب اللي احنا عايزينه. الحق يا طارق، ماما شرقت. ماما، هي طولة القعدة قدام دي أكبر منك؟ آه طبعا. الله، بصي ده حلو قوي يا حبيبتي. دي المجموعه اللي اتفقنا عليها يا خواجه؟ لا يا هنا. لا ليه، احنا مش متفقين. الاستاذ طارق قال لي اطلع الكوليكشن كله. انا عاجبك اكتر يا زينه، ده ولا ده؟ لا اي حاجه، الاثنين حلوين. ده وزنه قد ايه وده وزنه قد ايه؟ ماما. نعم. تقريبا الاثنين زي بعض، والفص بقى زي ما انتوا عايزين. عندي 3 ارباع قراط ونص قراط و... حلو النص قراط ده، معقول يعني عبال ما تتعود وبعد كده نبقى نكبر كلها. بقول لحضرتك ايه، انا بنتي ما يفرقش معاها لا قراط ولا نص ولا حتى مليون من اللي بتتكلمي عليهم دول، عشان هي شاريه راجل وانتوا عندها بكل القراريط بتاعتك دي، ولا ايه رايك؟ ربنا يخليك يا طنط. عمو عمو. نعم يا حبيبي. عندك يا واد قمر جن. مش فاهمك يا حبيبي. بس حبيبي بس، احنا هناخد ده والدبله بتاعته كمان. لا يا طارق، حاجه واحده. زينة، انا هجيب لك اللي انت عايزاه. اختي عليك وعلى لسانك اللي بينقط سكر. سبحان الله. اه انا دلوقتي بس اطمنت على بنتي. ها، نقول مبروك؟ نقول مبروك.